Pejuang Brigade Al-Qassam sayap militer kelompok Hamas semakin ngegas dalam menyerang tentara Israel yang menembus jalur Gaza. Seperti rekaman yang beredar di Telegram pada Rabu 27 Desember 2023 ini, tampak pejuang Al-Qassam meluncurkan serangkaian serangan menggunakan berbagai persenjataan lokalnya. Mula-mula posisi tentara Israel dibombardir, selanjutnya kendaraan militer seperti tank ikut dihancurkan. Pejuang Al-Qassam menyerang dari atas bangunan tinggi dan di antara reruntuhan bangunan. Dalam keterangan unggahan disebutkan, Brigade Al-Qassam merilis rekaman penyerangan terhadap tentara Israel dan penghancuran kendaraan mereka yang menembus lingkungan Sujaiya, sebelah timur kota Gaza. Rekamannya pun telah menuai berbagai komentar dari warganet. هاي الجندي. الله اكبر ولله الحمد. يا الله الله. الله اكبر ولله الحمد. هاي الانفجار يا اخوان. يلا روح. احنا بعد ما يتعدوا من عندنا حنعطيك معلومه ان شاء الله، نقول لك ها قربوا، تبعتوا المستطلع، بعدك بيجي الرامي ومساعده والمصور، تروح ان شاء الله بتنفذ ضربتك وبترجع. ايوه هيو هيو. هيو ارفع لفوق. هي الجندي. طابق اللي فوق في حدا، طلع طلع على الطابق اللي فوق. تعال شوف هيهم هيهم. طب خليهم يتعدوا هيك، يوقفوا شوي هيك يكتروا العدد. اكلوها. والله شال عليها. صور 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 اشياء. تمزعوا والله، تمزعوا بالله تمزعوا. ياسين 105 الآن إن شاء الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. هاي الجندي. الله اكبر ولله الحمد. يا الله الله اكبر ولله الحمد. هاي الانفجار يا اخوان. يلا روح. احنا بعد ما يتعدوا من عندنا حنعطيك معلومة ان شاء الله، نقول لك ها قربوا، تبعتوا المستطلع، بعدك في جرامه ومساعدة والمصور، تروح ان شاء الله بتنفذوا ضربتكم وبترجعوا. ايوه هيهم هيهم. هون؟ هيهم. اطلع فوق. هي الجندي. الطابق اللي فوق في حدا، طلع طلع على الطابق اللي فوق. تعال شوف هيهم هيهم. طب خليهم يتعدوا هيك، يوقفوا شوي هيك يكتروا العدد. اكلوها. والله شال عليها. صور صور صور. تمزعوا والله، تمزعوا بالله تمزعوا. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.